السلام عليكم اخوان. هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نخصوها لي زيلارجيسمون اي رونفورسمون، ولكن هذه المره اليد ديال اللوجيسيال بيست، حيت كاين شحال من واحد ما عندوش ما كايناش لا ديسپونيبيليتي مثلا ديال كوفا 10 او ديال مونسورا او لا سيفيل ديال 3 دي. كاين اللي عزيز عليه يخدم بيست. دونك غادي نحاولوا نديرو ان بتي اكزامبل في لو ميم اكزامبل القديم اللي كنا خدمنا به، غادي نحاولوا نصايبوا به اليوم واحد رونفورسمون او لا ايرلاجيسمون اي رونفورسمون. دونك هنا غادي نجيو شنو كنديرو؟ اول حاجه كنوجدوا الفيشي سيك ديالنا، او لا كنوجدوا لو تي ان ديالنا. دونك لو تي ان كنجيو للوفي، كنحاولوا ناخذوا لي بوين، كناخذوا بولي لاين 3 دي ديال هاد لا شوسي. مثلا غنبداوها من هنايا، او لا نحاولوا ناخذوا غير اون بارتي، نحاولوا ناخذوا مثلا غير اون بوتيت بارتي باش ما نضيعوش الوقت. دونك هنا كتاخذ لي بوين كليكي و اكروشي. دونك هنايا خصنا فيريفيو. دونك هنا 71.27 سي تري بيان. دونك هنا 371.13 دونك سي تري بيان. دونك هو راه كيعطينا كل بوين و الزيت ديالها. كنكملو نمشيو une bonne partie avec la polyline 3D، حيت هاد لا polyline 3D هي اللي غادي نديفينيو بها. سي سا هي اللي غادي تكون لا ديفينيسيون ديال لا شوسي ديالنا اكزيستونت tout simplement. Donc il faut passer par les points du bord de la chaussée. ودو بريفيرابل يكونوا في هاد لي بوين اللي ديال لوفي توبوغرافيك. نحاولوش نحطوا دي بوين هنايا ما بين وبين، حيت باش كل ما حطينا في لي بوين اللي كيكون حاط فيهم لوفي توبوغرافيك كتكون لا بريسيزيون احسن. دونك كنظن كونترول كدير سي اتيكات التيتود اي بون فوليفو كوتي وي بون. دونك هنا انا هنايا بحال اللي نقصت، سي با غراف، نهز هاد لو بوين نحطو هنايا. دونك احنا كرينا هاد البولي لاين، ها هي بولي لاين 3 دي. وثاني حاجه خصنا نفيريفيو هنايا، نديرو ال اس او لا ليست. هنا خص يكون عندنا زد اكس ايغريك اي زد، باش غادي نحاولوا نخرجوا هاد لي بوين هادو، نحاولوا نخرجوهم اون دي اكس اف او لا نخرجوهم اون اكس ايغريك. حنايا نحاولوا نخرجوهم اون اكس ايغريك عادي. دونك هنا غادي تجي كوفا 10 دو تي point topographique, écrire un fichier de points, كتقولو tous les points de dessin، كنقولو avec séparateur، كنخليلو هنايا هاد لا configuration ديالو، كتقولو اعطيني هاد الفيشي هذا مثلا ونسميه اكس ايغريك زد. راه هنايا راه ميم كنظن فيه فيشي كولوني نو صافي. دونك غادي نديرو له بحال هكا اوكي. كنظن هنايا ديسان 1 ها هو كيعطيني كل حاجه الاخر ديالها. نقدر هنا نرجع نعاود نقول له كوفا 10 بوين توبوغرافيك اكرير ان فيشي دو بوين، ولكن هنا نقول له بلا كود، معنا ما نديرو حنايا بالكود، ونغومبلاسي هذاك لي بوين اوتوماتيكمون. نقدر نجي دابا البيست، دونك فيشي نوفو، وغادي نقول له فون دو بلون او لا بوين سيك. الناس اللي سكا قديمه كيقولوا لي فيشي سيك. دونك حنا غنجيو لهنا نوفو، كريو ان نوفو دوسيي، نسميو مثلا اسي بيست مثال، ونسميوه مثلا سيج اوكي. صافي لونطون ما خدمت به، ولكن كتبقى دائما صعيب تنساه. دونك بيرو غنجيو لهنا وغادي نقول له ان فيشي دي اكس اف ولا ان فيشي اكس ايغريك زد ايطوال. كنجي لهذا ونقدر اكس ايغريك زد نقدر نشونجيلو في ليكستونسيون ديالو، ونجي لهنا ونقول له ديسان اوكي. ها هو عطاني زد مين و زد ماكس اوكي اوكي. ها هما لي بوين ديالي كيف ما كتلاحظوا.
نقدر ندير الكالكولي تريونغولي، كالكولي بوان هو و با، كيعطيك لي بوان هو و با، و ابخي غترجع عاوتاني لهنا ايديتي كوبيي، مثلا نجي نهز ان فيشي نوفو لو ايديسيون كولي فيغ لي كوردوني دوريجين باش نعزلو بوحدو. مبقاش انا عاد كنعزل فيه تما، كنجيبو فاسيلمون نجيو نعطيوه هنايا ان فيشي دي اكس اف ديال 2010 ولا جو سي با ميم اللي كان. دونك انا نجي نحطو هنايا في اس اف بيست ونسميه شوسي مثال، ما نكتبو اي حاجه نو صافي. غتجي تقول له فيشيي دونك هنا écrire projet piste ouvrir calculer bon pardon ما كانش عليا ندير غازي لا تريونغولاسيون، ما كانش عليا ندير شتي منين درت لا تريونغولاسيون ما بغاش يعطيني ندير ليغ اون اوتر فوا. دونك حنا غنمسحوا لا تريونغولاسيون شتي هاد المره هو قال لي ليغ. دونك ما تقراوش لا تريونغولاسيون قبل ما تعيطوا على لي فيشي ديالكم. هنا كتقول له لي ليني بوين ليني مثلا اوكي، وعطاك لا شوسي ديالك. دابا تقدر تقول له كالكولي تريونغولي وي اوكي، كالكولي بوين او و با اوكي. هنا غنجي غنقول له زوم فوناتر، نزومي على هاد لابارتي وغنجي لهنا لسورفاس ونكليكي في وسط هاد البولي لاين. شتي ها هو عطاني البولي لاين ديالي اللي فيرمي وكنكوشيلو بانها شوسي اكزيستونت، وهكا كنكون ساليت لو فيشي سيك ديالي. كنرجع للخدمه اللي عندي هنايا. سمحوا لي غادي نحاول نزرب شي شويه باش الفيشي باش ما يكبر لناش الفيديو، باش لا فيديو ما تكبرش. دونك هذا ساليت به، نقدر نسالي نقدر باردون. دونك غادي نعطيو مثلا هذا، دونك غادي نجي غادي نطفي هاد الشيء، غادي نصايب اناكس كيف ما كان مثلا كيف ما جاب الله. غادي نحاولو نعطيو مثلا غير اكزومبل عادي. دونك من هنا F8 F3 F8 راه كديزاكتيفي الاورتو، يعني كديزاكتيفي هاد لونغل دغوا، و F3 كديزاكتيفي لاكروشاج جوج. مثلا هذا هو لاكس ديالنا، ناخدو مثال هو هذا. دونك كنجيو اوتو بيست افيشي نوفو بروجي ونقولوا له تي ان عادي. حنا نقراوها بحال اللي كنقراو عادي اكس. علاش حنا كنخدمو هنايا في اوتو بيست وعاد كنديوه؟ حيت بيست فيه واحد الخاصيه ديال فيه باغمي لي ديفو ديالو هو انه ما يقدر ما يقرالكش اكثر من 1 كيلومتر ودمي، لان عنده ليميتي، الى ليميتي سولون داك لاكس ديالك كيفاش داير. الا كان فيه بلوزيور، كان فيه اكثر من كان فيه بلوزيور اليمون، يعني دي دغوات دي رايون، يقدرش يقرا لك اكثر من 1 كيلومتر 200 1 كيلومتر 500 حتى ل 2 كيلومتر. هذا الا بغيتي تخدم فيه ديريكتومون. اما الا خدمتي هنايا في اوتو بيست اولا في مونسورا تقدر تخدم حتى 50 كيلومتر دون ان سول اكس، ما كاين حتى بروبليم. دونك شنو كنديرو؟ كنخدمو حنا هنايا لاكس ديالنا فاسيلمون، فهمتي كيفاش؟ دونك ها هو اكس، كنجي كنقول له كريي با كونفرسيون مثلا، كنعزل له الاكس ديالي كنسميه، فهمتي كيفاش؟ نقدر نعطيه لا طابولاسيون، نجي نقول له طابولي لاكس انترفال اشاك 20 متر مثلا. دابا هادشي غير اتيتر ديكزومبل، باش ماشي تقول، حيت نورمالمون لا طابولاسيون راه كنحطوها افيك بوين دو باساج دو بريفيرابل في لي روت. لا طابولاسيون تكون محطوطه كتكوانسيدي، elle doit coïncider avec les profils en travers de la bande de côté ديال الطوبوغراف. من الاحسن تكون بحال هكذا. دونك ما عندنا غرض دابا حنايا فيها.
غنديرو دونك قرينا حطينا لا طابولاسيون حطينا مثال صافي. دونك دابا نقدروا فيشيي انترفاس اكسبورتي غنقولوا له اكسبورتي بيست اكسبورتي اونيكمون لاكس كورون. الا كانوا عندك بزاف راه كتاكسبورتي تقدر تاكسبورتيهم كاملين. دونك كنجيو لاس اف بيست وكنسميوه اكس مثال على سبيل المثال. دونك هنا اكس. دونك هادو كاع بيست كاع لي زيكستنسيون تي اكس تي اون بو شونجي ليكستنسيون نردوها تي ار اف. voulez-vous vraiment كتقول له وي. كنجي لهنا فيشيي امبورتي ان فيشيي تي ار اف وي كتسميه اكس باش يكري لك لو فيشيي بوان بيس نيميرو دو بروفيل. اون فوا يعطيني هاد الاستفاده هادي كلها تيران اكس بروجي اسيز فورم فيريفيكاسيون كلهم كيعطيهم هكا بالنوار. ما كايناش غير ما يعطيكش شي حاجه فيها لو روج. الا عطاك لو روج عرف بان عندك ان بتي بروبليم. دونك حنا عطانا كلشي في امان الله وفي غالب الاحيان كيعطي كلشي مزيان. دونك بروفيل اون لون نون ديفيني ولو بروجي زيرو بروفيل. دونك افيشاج تراسي اون بلان افيشاج بروفيل اون لون affichage profil en travers. Donc هذا لو تي ان هذا لو تي ان ديال تي ار اف. يعني on a exporté l'axe du projet et le terrain qui va avec. Là on n'a pas besoin باش نutiliser هذا le terrain هذا. Là on va importer le nouveau le terrain qu'on a déjà préparé اللي هو le fichier sec. Donc هنا كتجي كتقول له calculer terrain outil interpolé نقول له semi tpl. كنجي كنعزل له هاد الساك كيقول لك distance maximale à gauche et à droite. هنايا il vaut mieux نعرض له شي شويه نعطيه شويه لا لارجور عريضه. ريكوبيري وكنخلي له هذه مكوشيه ريكوبيري لا شوسي اكزيستونت. كنقول له اوكي ها هو عطاك اوتوماتيكمون كيدير لك سي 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 شي هاد سي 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 هادي سا سي لا شوسي اكزيستونت. دونك هذه الاولى الثانيه الثالثه نورمالمون interpolé. Donc هنا نقول له fermer. C'est déjà fait. ها هو chez la chaussée existante on constate que la chaussée existante ها هي فين محطوطة. دونك نكملو الخدمة ديالنا دابا. affichage profil en long ها la chaussée existante. لو دوزيام ديفو اللي كيكون عند اوتو بيست هو انه او نيفو ديال هاد البروفيل اون لون ديالو كيعطينا دي بتي تروك اللي بيني وبينك ماشي لوجيك. حيت حنا نورمالمون كنديرو لانتربولاسيون بحال دابا هاد التهريسات هادو هاد لي بتيت فراكتور ديال التيران شويه يعني بحال دابا هنايا هاد لو بوين هذا كياخدو حتى هو بعين الاعتبار بحال اللي تقول لا تريونغولاسيون ديال اوتو بيست ou la dial Covadis, c'est pas la même chose que la triangulation dial piste parce que piste c'est plus réaliste que autopiste. On peut pas prendre en considération واحد la station بوحدها هي غادي تاثر لي مثلا على plusieurs points. مثلا عندي une bande هنا وعندي une bande هنا ولكن الا كانت هاد لا ستاسيون غير ها هي 371 وهذه 300 دونك هذه بيك هي طالعه غير واحد شويه عليهم دونك اثرت عليهم مثلا. فهمتي كيفاش؟ دونك هادو باغمي الحوايج اللي شي شويه في اوتو بيست دونك خصك ضروري دوز تقاد لو تي ان ديالك. ولكن بيست او لا مونسوران هم فيهم كيكون عندهم هاد القضيه ديال لا شوسي اكزيستونت كتكون انتاكت مزيانه. واحد القضيه اللي نسيت تسمحوا لي بزاف لان اكسبورتيت لو فيشي تي ار اف ديالي ولكن سون بروجي. دابا انا باش نبغي نخدم لو بروجي ما عنديش ان فيشي دي بي ال كيف ما كيتسمى لو فيشي دي بي ال لونجيتودينال. دونك دابا انا باش ما نتكرفص باش نتوما هنايا ما تضيعوش ما تكرفصوش في الخدمه ديالكم. دونك هنا نورمالمون خاصكم ترجعوا بحال اللي تعاودوا تاكسبورتيو. انا غير هو ما ديروش الخطا اللي درت انا قبل ما تكملوا. اول حاجه ديروها هي تكرييو لو بروجي ديالكم. دونك هنا بونتيرون ما تكريي حتى حاجه غادي دير غير اون لين وصافي كيف ما كانت ان بروجي كيلكونك غير هكا
من هنا لهنا صافي. كتقول له اوكي اونطري، هو كيقرا لك هذا. دونك دابا كتقول له انترفاس اكسبورتي بيست، اكسبورتي لاكس كورون، دونك فيشي انريجستري سو، وتسميه هنايا اكس بلوتو في اس بيست اكس. نبدلو له السميه هاد المره باش ما يبقى لناش دونك فين هو هو هذا اكس، اكس تيري اكس تعرف كنظن. دونك على 10 و 36 دقيقه صافي. دونك هو هذا. دونك دابا انا هاد الخدمه هادي بحال اللي غادي تمشي ليا كلها، ولكن سي با غراف. المهم اوروزمون عقنا بها دابا. دونك فيشي تعرف، دونك كنامبورتي هذا اللي عاد امبورتيت، غادي نعاود نرومبلاسي هذا سي لا ميم شوز. دونك غيكري ليا ان نوفو فيشي بيس. دابا هاد المره كريا ليا لو بروجي، شتي عطاني لا لين روج، ولكن راه دا ليا داك تي ان. دونك غادي نعاودو نفس الخدمه، كالكول تيران اوتي انتربولي سيمي تي بي ال، نعاود نعطيه السيغ. هنا نعطيه واحد 40 متر 40 متر دو باري دوطر، كالكولي. ها هو عطانا لا شوسي اكزيستون. دونك هنا افيشاج بروفيل اون ترافير، شي ما كيعطيكش بروفيل اون ترافير انت ما عندكش، ولكن كيعطيك داك لو بوين ديال لو بروجي. دونك هنا غادي نرجعو كالكولي. ها هو عطاني دابا بروجي، وميم لي ديفير هو عطاهم لي. دونك نقدروا نقراو لي ديفير، نقدروا ما نقراوهمش. اوتي ريشيرش سيمي اوتوماتيك، نعطيوها مثلا انا شي 76. اغلبيه بور ريفت كيكون لو بلو بوتي رايون سي 76. كالكولي وي اكس دي في تي اوكي. دونك هنا كتجي كتقول له كالكولي بروجي ياك. دونك كرييو لو بروفيل تيب ديالنا، كريي. دونك كريي بروفيل تيب، غنسميه مثلا فري، كريي نوفو. وهنا كنديماري بروفيل اون ترافير ديالنا مكون مناش، مكون من لا بلاتفورم ولا دبلي ولا الرومبلي وهذاك الشيء لا سيز ولا فورم لو باز يعني، اولا لو كور دو شوسي. كتجي لا بلاتفورم ديالك كيقول لك لا شوسي شحال فيها، نقولوا له مثلا لا شوسي فيها 6 متر، اولا دابا هذا راه غير دومي بروفيل بلوتو دومي بروفيل. دونك لا شوسي ديالنا فيها 3 متر. لو ديفير سي 2.5. لي زاكوتمون ما عندناش انتر بلان سونترال، كان عندنا انتر بلان سونترال كون دخلناه. هنا كتجي لهنا لاكوتمون ما عندناش لا هوتور، وكان عندنا مثلا لا بوردور. هاد الاش سي لا مثلا بحال لا بوردور. دونك كتطلع كتكتبها طالعه يعني 0.17 او لا 0.16 او لا 0.14. دابا حنا عندنا طريق هنا ما كاينش دونك لا بوردور. دونك لاكوتمون ديالنا مثلا غنعتبروه 1.5 ولا بونط ديالو سي موان 4. دونك حنا رسمنا لاكوتمون. ابخي لاكوتمون نورمالمون شنو كيكون؟ تخيلوا معايا. دونك هادي لا شوسي فيها مثلا 4 متر دومي بروفيل ياك. هادي لا شوسي، وهادي مثلا فيها 1 متر ديال لاكوتمون. دابا غير مثال. الاخرى الكورت شوسي. كورت شوسي شنو فيه؟ دونك نديرو 3 كيكون هابط افيك اون بونت دو 3 سور 2. هادي هي هادي. دونك سمحوا لي ديكومبوزي كورت شوسي. دونك هادي اكوتمون ياك فيه متر، وهذا هابط هكا. الكورت شوسي فين كيكون؟ الكورت شوسي كيكون هنا. مثلا عندنا الكورت شوسي ليبيسور ديالو 0.80 مثال، يعني عندنا مثلا 20 سنتيمتر ديال الجين ا ولا الجين بي، عندنا 20 سنتيمتر الام اس، عندنا مثلا 20 سنتيمتر ولا 40 سنتيمتر ديال لا جي ان اف 1، عندنا لا كوش دو فورم لونتي كونتامينون. ما عندنا غير دابا حنا عندنا هذا هو الكورت شوسي. دونك لا سيز ديالنا نورمالمون راه هي هادي هي كلها. دونك لا سيز ديالنا هي هادي كلها. دونك هو كيقول لك عطيني هادي من هنا لهنا شحال كتمشي. مثلا غنمشيو 2.40. دونك كنجي من هنا لهنا. دونك لا لونغور سي 2.40 avec une pente de moins 66,667. فيزواليزي شتي كيفاش جات. هادي كتبقى هاد الخط الخضر دابا راك خدام، مازال خدام في لا بلاتفورم، مازال ما كنهضروش.
ها هو لو كور دو شوسي ديالك. ها باش نتاكدوا مزيان نجيو لاسيز ليبيسور ديال لاسيز سو شوسي. شحال حسبنا دابا هنايا؟ حسبنا 20 في 20 هي 40 دونك 0.40. لا بونت ديالو اللي من تحت لا شوسي هي 0.20. نورمالمون لاسيز كتبع لا بونت ديالو كتبع لا بونت ديال لا شوسي. اسيز سو اكوتمون 0.40 كتمشي سور واحد لينيير اللي هو لاكوتمون ميترو افيك اون بونت دو موان 4 بحال لاكوتمون. شتي؟ دونك انا هنا شحال درت؟ دونك درت كتار من 0.40. شي درت 0.8. دونك داك 2 متر 40 عطاتني. دونك هنا الا جينا وعبرنا على حساب 0.8 دونك 1 متر 20. دونك غنديرو 0.8 0.8 شتيها. ولكن هنا في لا بلاتفورم وي 1 متر 20 غادي تجي كبر من 1 متر 20 واحد توتي شويه. دونك حنا كنمشيو لهنا. علاش كتجي كبر من 1 متر 20 واحد توتي شويه؟ حيت هاد لابونط هادي الاولى ماشي هي لابونط الثانيه تو سامبلومون، وهادي راه غير هنايا غير حد لهنا. دونك لاسيز دايرين 1.5 حنا د لاكوتمون باردون كتبقى واحد تو بتي شويه من هنا لهنا كيمشي بموان 4. نورمالمون ما خصوش يمشي بموان 4 ولكن ما عندنا ما نديرو. دونك هنا في لا بلاتفورم غادي تجيك واحد 1.30 تقريبا باش كتميتريزي لاسيز من تحت منها. دونك دابا هادي كتسمى لا بلاتفورم. كنجيو دابا على حساب الفوسي، على حساب سوا بغيتي تامبوزي عليه او لا تخليه هو يديرو. الا كان اون ايتا دو ديبلي راه غيبقى يرسم لك الفوسي، ما كانش اون ايتا دو ديبلي ما كيرسموش، كيرسم لك الرومبلي عادي. دابا هذا ان شاء الله اللي مازال ما كيقدرش يميتريزي زعما كيفاش داك لي كونديسيون ديال الديبلي والرومبلي يسوفي باش يكتب ليا في كومونتير ونقدر نصايب ليه اون بتيت فيديو او لا نتكونتاكتا معاه في فيسبوك. ما كاين حتى مشكل نشرح ليه كاع الامور اللي غيبغي ان شاء الله. دونك نكملوا الخدمه ديالنا حنايا. غادي نقولوا له بان في الكوتي رومبلي غتمشي لنا مثلا بواحد 10 متر افيك بونت دو موان 66.667 اللي هي دي. دونك ها الرومبلي والديبلي غنقولوا له دير لنا دونك 0.5 موان 100 0.5 0 0.5. دونك باش ما نزيدوش نطولوا في لا فيديو بزاف هانتوما غتفهموني. 0.5 شتيها 0.5. دونك كنمشيو ب 0.5 افيك بونت ديال 100%، 0.5 افيك اون بونت دو 0 و 0.5 افيك بونت دو 100% عاوتاني كوتي دبلي. شتي 0.5 0.5 avec moins 100 0.5 avec 0 et 0.5 avec 100. وابخي كنجي كنقولوا له عطيني واحد 20 متر افيك اون بونت دو 100 مثلا، او لا بونت ديال الطالو ديال الدبلي اللي عاطينا في ليتوديو تكنيك. دابا حنا بويسك ما عندنا ايتوديو تكنيك سي تاع الناس غنديروا له 100% اللي هو ستاندار. دونك هذا فري احنا كريناه. كيفاش كنديروا هنايا؟ كتجي كتكتب له سوا البيكا ديالك او النمره ديال البروفيل. دابا انا هنا غنقول له 1 تي 1 وإلا كان في لاغوش مبدل على لا دروات كتكتب لاغوش هو الاول ولا دروات هو الثاني. حتى هذه اللي ما كانش كيميتريزيها مرحبا يتكونتاكتا معايا انا نشرح له شنو كاين صافي. انا كتبت تي 1 اون فوا يكتب لك هذه بالحمر عرف بان راه عندك شي حاجه غلطه. دونك فري غدير ليا فري. ملي كتكتبها غير اون سول فوا راه كيديرها في لاغوش اي في لا دروات. كنظن هذه امور معروفه عند الناس كامله. اوكي دابا هو عطاني بروفيل اون ترافير عادي جدا جدا جدا. ها هو الشيء اون فوا زيد اون فوا خرج لاسيز هاد لو بوين هذا خرج فوق التي ان هو ما رسمناش الفوسي. ولكن وكان رسم له ان فوسي او بي طالو غير رسم لنا عاوتاني. لان نقدروا نجيو كالكول بروجي بروفيل تيب فري ونجيو كوتي رومبلي ونقولوا له هنايا رسم ليا فوسي او بي طالو اللي هو مثلا 0.5 افيك لا بلوتو لا بونت 100 0.5 اي لا بونت الثانيه 100. كيقول لك عطيني لا هوتور مثلا
مينيمال ديال الرومبلي ولا هوتور ماكسيمال ديال الرومبلي. انا غادي نقول له هنايا مثلا دو 0.20 جوسكا 3 متر ونشوفوا واش غيعطينا. دونك بي 1 L0 et H1 plutôt 0.5. هادي H1 سي لا هوتور ديال الفوسي يعني الصغيره، وال H2 هي لا هوتور ديال الرومبلي. الله ينعل الشيطان. دونك باش ما نغلطوش الاخوان خصنا نكونوا ضابطين امورنا. دونك الا جيتي كتقلب عاوتاني غتجي للفوسي او بي الطالو، ها هو رسم لك الفوسي. دونك واخا يكون رومبلي كيديتيكتي لو فوسي. دابا غير هو الديفو ديالو هو انه لي كا بحال هادو اللي ما تحتاجش انت الفوسي حتى هو كيرسم لك. فاحنا ما عندنا غرض فيه، ماشي هذا هو الهدف ديالنا. حنا الهدف ديالنا هو كيفاش كنريكوبيريو لا شوسي. كنرجعوا بعدا البروفيل تيب ديالنا نفتحوه، كتجي ريكوبيري لا شوسي، كتقول له اوتوريزي. ليبيسور ديال الرونفورسمون مثلا غنقولوا له واحد 0.20. وهذا الرابوطاج ولومبيتمون مينيموم هذا عاوتاني عالم اخر خاصو بزاف ديال السوايع باش نشرحوه. دابا حنا نكتفيو بالرونفورسمون ويحنموا لنا اوكي. دونك دابا نورمالمون خصو يريكوبيري لك، خصو يريسبكتي لك ديك لا شوسي اللي كاينه، ولكن حتى تقول له اوبتيميزاسيون. هادي راه شرحتها في لا فيديو اللي قبل ديال الاوتوبيست. سي لو ميم برينسيپ، لو رايون مينيموم اون كرو ولو رايون مينيموم اون بوس، هادو اللي كاينين في ليكزيستون. نورمالمون الاغلبيه كيديروا ستاندار 1000 2000 المهم في هاد لي زونفيرون. وكتكوشي لو ريكوبيري لي ديفير اكزيستون. مثلا الا كنت مثلا بغيتي تريكوبيري لي ديفير ديال لا شوسي اكزيستونط، ما بغيتيش تريكوبيريهم، بغيتي تقرا لي ديفير جداد، ما كتكوشيهاش. تو سامبلومون كنقول له اوكي، كيدير ان بتي كالكول ديالو. اوكي كالكولي بروجي، كتقول له كالكولي تو. اوكي وهو كيفاش ريسبكتا دابا لا شوسي ما توشاهاش. حنا نزوميو دونك لا شوسي بقات وطلع ب 0.20. نورمالمون كيف ما شرحت في المره اللي فاتت، راه من لو بوين لو بلو هو ديال هاد لا زون الخضراء، لو بوين لو بلو هو في لا شوسي اكزيستونط كيجي وكيعبر 0.20 وكيطلع. دونك هنا افيشاج بروفيل اون لون، شتي كيفاش دارلو؟ ما بقاتش اون سول ليني دايزه هكا من طرف لطرف، هو طلع لك كلشي ب 0.20. و ابخي راه كتخرج داك الساعات لي سورتي ديسان بروفيل اون ترافير ديالك، وكتقدر تخدم عليهم كيف ما بغيتي. كنظن الامور راها واضحه دابا. نتمنى تكون واضحه للاخوان. كان محتاج شي واحد شي حاجه او لا بغى اون ايتاب واحده اخرى مثلا ابخي هادشي، يسوفي باش تكومونتيو، ومرحبا منين يكون الوقت عاوتاني نديرو اون بتيت فيديو اللي نشرحوا بها الاخوان كيفاش يكملوا لي بروجي فان ديتود ديالهم، او اللي عنده ان بروجي اللي ديجا بادي فيه وما عرفش شي حاجه. ونتمنى على الله تكون حصه مفيده. ميرسي بوكو.